عندنا في مصر معروف جدا، بنقوله دايما على الشخص اللي مش عارف اي حاجة في اي حاجة. المثل دوت بيقول ده ما بيعرفش الالف من كوز الذرة. ونحن عنا باللبناني نفس الشيء تقريبا، بنحكي هذا المثل عن الشخص اللي دايما بيحكي عن حاله فاهم كل شيء وعامل حاله فهمان وهو مش فهمان. والمثل هو هذا ما بيعرف الخمسة من الطمسة. بتعرف شو الخمسة وشو الطمسة؟ الخمسة الخمسة بالعربي، الطمسة دايرة ملونة، فما يعرف الفرق بيناتهم. ايوه. طيب في شيء كمان كتير غريب عنا، يعني مثلا إذا أنت بتحكي مع أمك، بتسأل أمك أو مرتك شو طابخة اليوم، شو عملت لنا أكل، وهي تعبانة ومعصبة، شو بتحكي لك؟ عنا بتحكي طابخت لك أو عملت لك زهرمان البخاري. بتعرف شو زهرمان البخاري؟ لا.